بغيتو موقع تربوي وتثقيفي، عندكم مشكل في حل دروسكم المدرسيه وما لقيتوش اللي يساعدكم، بغيتو تصيفطوا دي فيشي كبار من خلال الانترنت، كتواجهوا مشاكل ملي كتستخدموا جوجل وعندكم رغبه في تسجيل الاصوات اللي في البيسي ديالكم، باغيين تلعبوا لعبه ممتعه، وشنو هي المعايير اللي خصها توفر في لاباري فوتو قبل ما تشريوها، واخيرا فيديو الاسبوع. هادشي كلشي اليوم في سيبر كافي. نبداو مع لي سيت اللي اختاريناهم لكم هذا الاسبوع. الا كنتو شباب واطفال، زكي وورد هو الانسب لكم، فهو كيحتوي على عده دروس تربويه وتثقيفيه بالاضافه الى مجموعه من المواضيع المميزه. ومن جهه اخرى زكي وورد كيقدم لكم العديد من الالعاب والقصص، الكل على شكل فلاش. الموقع الثاني اللي كنصحكم به هو devoir.fr. هذا لو سيت كيشرف عليه مجموعه ديال المتطوعين من اساتذه متخصصين، واللي غيساعدوكم في متابعه واجباتكم المدرسيه، وذلك ابتداء من المرحله الاعداديه، الثانويه وحتى التعليم العالي، وفي جميع المواد وبدون مقابل. وي ترانسفير كيتعتبر من بين احسن المواقع اللي كيمكنكم تصيفطوا دي فيشي كبار من خلال الانترنت، واللي يقدر يوصل الحجم ديالهم حتى ل 2 جيجا. لهذا مباشره من خلال الموقع ما عليك الا تدخل لو فيشي ديالك وتكتب لادريس ايميل اللي بغيتي تصيفط ليها. ودابا غنقدموا لكم بعض التقنيات باش يكون البحث ديالكم اكثر فعاليه على جوجل. اولا، ما تكتبوش جمل طويله، في هذه الحاله كيكفيكم تكتبوا مثلا ريستورون كازابلانكا عوضا عن جو ريشيرش ان ريستورون دون لا فيل دو كازابلانكا، وبالتالي غتكونوا نقصتوا لكم كلمات اللي غتقدر تشوش على البحث ديالكم. ثانيا، خاص صيغه البحث تكون على شكل اجوبه، ماشي عباره عن سؤال. مثلا فوتيل بوار دو لو، العباره الانسب هنا يفو بوار دو لو. مؤخرا ولينا كنلقاو بزاف ديال لي لوجيسيال الخاصه بتسجيل الاصوات على بيسي، ولكن غالبا ما كتكون غاليه الثمن. الحل كاين مع MP3 ماي MP3، فقط كتختار النوع ديال الصوت ويف او MP3، ومن بعد كتعزل الجوده ديالو، وكتوضع الموقع ديال لو فيشي اللي بغيتي في لو ديسك دور، ثم كتضغط على زر التسجيل. كريون فيزيك هي لعبه جميله وفريده، كتطلب من اللاعب يستخدم الابداع والذكاء ديالو بشكل غايه في المتعه. هذه اللعبه كتمكنكم ترسموا ما بغيتوا وتحولوا هاد الرسومات الى اشكال حقيقيه بشكل بسيط وتلقائي. وللتذكير فبفضل الجوده والابداع العالي ديال اللعبه تمكنت من الفوز بالجائزه الكبرى للمهرجان Independent Games Festival. بغيتو تشريو اباغي فوتو ما عرفتوش كيفاش تختاروا؟ الحل بسيط. اولا، ما تعطيوش اهميه للارقام الخياليه ديال لي ميجا بيكسل اللي كاينه حاليا في الاسواق، في العديد منها كيوصل ل 12 ميجا بيكسل. باش تحصلوا على صوره مزيانه وبجوده عاليه 6 ميجا بيكسل جد كافيه. ما تعطيوش كذلك اهميه للزوم نيميريك واللي كيكبر الصوره ولكن كينقص من الجوده ديالها. اللي كنصحكم به تكون لاباري فوتو ديالكم كتحتوي على زوم اوبتيك x6 باش تبقى جوده الصوره ديالكم عاليه. ما تنسوش كذلك ان يوم بعد يوم لي فيديو ديال لي زاباري فوتو كيتطوروا، لهذا كنصحكم بعض لي زاباري فوتو اللي ولات الجوده ديالهم قريبه لي كاميسكوب نيميريك، وكيمكن ليها تصور حتى دي فيديو فول اتش دي. ودابا غادي نشوفوا فيديو اللي بدعو واحد الشاب اللي صوب غرافيتي انيمي واللي استغرق تصميمها عده اسابيع. وفي الاخير غنخليكم مع واحد الطائر النورس اللي صراحه ما كيتقشرش.
Oh, the gall. What I look?